بسم الله. نعاودو نكملو. اذا قالوا لنا عطاونا الرسم بهذا الشكل، راح عندكم في السوجي باش تشوفوا ولادي. اذا عطاونا في اكس وفي ايكغيك، عطاونا البيان هنايا 1.1. انا عينت النقاط خاطر غادي نحتاجوها من بعد. دونك هنايا عندي القيمه، هنا عطاوني 1، اذا هذه هنا لاحظوا معايا 1.9. هنايا حسبت 0.1، اذا 5 مرات هنايا 0.5. هنايا عندي القيمه 1.1 كي تشوفوها مليح بالمليمتر. وهنايا عندي القيمه 6. هنايا البيان وصل لي حتى 0.5. اذا نشوفوا البيان الان. لاحظوا بان الفي اكس عطاوني هنايا في الكتاب، عطاوني في اكس معناتها في اكس راهي ثابته. ولاحظ البيان الثاني في ايكغيك راه عباره عن داله تآلفيه مستقيمه لا يمر المبدا. اذا اول سؤال قالوا لي من البيان تحديد طبيعه الحركه. اذا الحركه على او اكس و اي. اذا من البيان على او اكس عباره عن خط مستقيم افقي في اكس كونستانت. اذا الحركه مستقيمه منتظمه على او اكس. اما على او اي لاحظوا بان في تتغير، وبالتالي هو مستقيم لا يمر المبدا، في تتغير وبالتالي حركه مستقيمه متغير. الان فقط ايجاد الاش والاكس دي. اش البعد المسافه هذه، والاكس دي الموضع اللي يطيح فيه الجسم. اذا من اجل اش نروحوا للبيان، شوفوا مليح نروحوا للبيان باش نحسبوا اولا المسافه اكس دي. اذا غادي نروحوا للبيان في ايكغيك. اذا باش نوجدوا القيمه اش و اكس دي، اش غادي نجبدها من في ايكغيك. اذا لاحظوا عند تي فينال يعني 0.5 سكوند، عند تي فينال معناتها وين وصل الارض. الان من وصل للارض كان قطع المسافه. نجي هنا نشرح لكم باش تفهموا. هنا من وصل للارض كان مقطع مسافه افقيه هي اكس دي، وقطع مسافه عموديه هي اش. اذا يعني عند تي يساوي 0 كان عند اش، عند تي فينال وصل للصفر. صحيح. اذا قاطع مسافه مقدارها عموديه مقدارها اش. الان السرعه الابتدائيه شحال كانت عنده هنايا؟ كانت عنده في ايكغيك بي اللي هي في زيرو، يعني الاولى اللي قلع بها هنايا في ايكغيك بي. في ايكغيك بي قلنا تساوي في ايكغيك في بي في ماذا؟ في سينوس الفا. في بي عطاوها لنا 2.19، سينوس 30 هي 0.5، 2.19 0.5 غادي نلقاها القيمه نلقاها 1.1. اذا فعلا هاولا هنا قلع من 1.1. اذا هذا البيان تاع في ايكغيك هاولا. عند تي فينا شحال كانت السرعه تاعه؟ 6. لكن بيانيا نقدر نديرها بالمعادله غادي من بعد نديرها لكم. بيانيا عندي مساحه هذا الشكل. اذا مثلث، اذا عندي 1,1 بلس 6 في الارتفاع اللي هو 0.5 sur 2. اذا 1,1 بلس 6 0.5 sur 2 اذا تعطيني 1.78 1.778 نظن. اذا 78 درنا تدوير. الان بالنسبه لاكس دي، اكس دي هي المسافه المقطوعه افقيا عندي اي سرعه؟ عندي في اكس ثابته. اذا في اكس لاحظوا معايا في اكس هيا لا، هاد السرعه تقعد غير ثابته. في ايكغيك هو اللي يتبدل في القذيفه لك وعاقلين. الان في ايكغيك في اكس عفوا في البدايه هي في بي في كوس الفا عند بي. اذا في بي نفس الشيء 2.19 في كوس 30 غتخرج لي القيمه تاعنا، اللي هي القيمه نشوفوها هنا في السلم. اذا هنايا لاحظوا السرعه هنايا هي في بي اكس، هي لا كونستانت اللي هي 1.2.19 في كوس 30 هي 0.83 تعطيني 1.9 فعلا. اذا ماذا تمثل؟ تسمي المثلث مساحه المستطيل، مساحه المستطيل طول في العرض. اذا 1.9 هذه في ماذا؟ في 0.5. اذا هاي لا 1.9 في 0.5 تعطيني 0.95 متر. الان قيمه السرعه بين يوصل عند النقطه دي. شحال السرعه هنا؟
اذا قيمه السرعه عند في دي شنو المركبات تاع السرعه؟ عندي في اكس دي و في اي دي اللي يوصل بها هنا. اذا السرعه غادي تجي مماسيه للمنحنى، ايضا السرعه تجي مماسيه، عندها عندها في اي وفي دي. اذا كي نجمعو نحسبوا السرعه النهائيه قادر نلقاها حسابيا وقادر نلقاها نفس الشيء من البيان. لكن من البيان انا غادي نستنتج سرعه على حده من بعد السرعه الاجماليه. اذا السرعه في دي فينال في دي اكس هي في اكس بي تبقى ثابته، وفي دي فينال هي في، لكن وين؟ عند تي فينال. اذا كم؟ 6. اذا ماذا تساوي في دي؟ هي في دي اكس زائد في دي اي. اذا بالقوانين كي نديروا الفي دي اذا هي بفيثاغورس، يعني في دي أس 2 زائد في دي إكس أس 2 في دي إكس أس 2 زائد في دي إيكغيك أس 2 تحت الجذر. إذا في دي إكس هي 1.9 أس 2، في دي إيكغيك هي 6 أس 2. إذا نجمع بيناتهم ندير الجذر نلقاها 6.29 متر على الثانية. 6.29 متر على الثانية. الآن فقط تنبيه، غادي نزيدو فقط نعاونكم في هذا التمرين. هي يعني انا طولت التمرين في الشرح، غاديش يدي هو كاع هذا الوقت، انا غير باش نشرح لكم. الان غادي نضيف لكم هنايا تلخيص على المعادلات الزمنيه الحركه في هذا التمرين. كان هذا التمرين ما عطاوناش بيان وبغينا نوجدوا الاشياء هذه كلها حسابيا كيفاش نديروا. اذا غادي ننطلقوا دائما من القانون الثاني نيوتن. اذا مجموع اف اكس يساوي ام في ا. إذا P يساوي M في A. قوى الشيء اللي تأثر على القذيفة هي فقط الثقل، هنايا هي الثقل فقط. إذا القوى هي P يساوي M في A. كي نسقطوا على OX و OY غادي نوجدوا بأن OX كي نسقطوا عليها P عطينا صفر، وعلى Y موان جي. إذا P راهي P كي نمثلوها هنايا الجسم راه هنا. إذا P غادي يجينا نحو الأسفل، إذا غادي يجي معاكس لإيكغيك. إذا موان جي موان بي، يعني ام تختزل مع ام تولي لي ا يساوي موان جي ا إيكغيك. أي وفق او إكس حركة مستقيمة منتظمة في كونستانت، وفق إيكغيك الحركة. إذا وفق إكس الحركة مستقيمة منتظمة في إكس كونستانت، وفق إيكغيك حركة متغيرة بانتظام. علاش؟ خاطش التسارع تاعنا ثابت، إذا بانتظام. الآن بما أن التسارع هو مشتق السرعة بالنسبة للزمن، إذا السرعة هي ماذا؟ درت التكامل، هي التكامل تاع الزيرو. التكامل تاع الزيرو هو عدد ثابت، نجبدوه بالشروط الابتدائية. عند تي يساوي صفر قلنا في زيرو إكس اللي هي احنا عندنا في بي هي في بي إكس. إذا هي في بي كوس ألفا أو في زيرو كيف كيف ماشي مشكلة، في بي ولا في زيرو كيف كيف، خاطش النقطة اللي بدينا منها هي بي. إذا في بي هي اللي شرحناها قبيله، وفي بي إيكغيك هي ناقص حذاري هنا مأكدة موجب سالب ناقص في بي سينوس ألفا. إذا عوضنا هنايا. إذا في إكس هي في زيرو كوس ألفا ثابت، وفي إيكغيك هي نديرو التكامل. إذا هي موان جي تي زائد ثابت هي السرعة الابتدائية زائد في زيرو كوس ألفا. الآن نروح للمسافات. في إكس هي مشتق المسافة بالنسبة للزمن، وفي إيكغيك هي مشتق المسافة بالنسبة للزمن. إذا إكس دو تي هي في زيرو كوس ألفا تي كي نديرو التكامل تاع في إكس. إذا في زيرو كوس ألفا تي بلس إل زيرو، وفي إيكغيك عفوا هي موان جي سور دو تي كاري ناقص في زيرو سينوس ألفا تي بلس. حنايا درنا التكامل تاع في إيكغيك. في إيكغيك كنا لاقيينها ناقص جي تي ناقص في زيرو سينوس ألفا. ناقص جي تي كي دير له التكامل غادي تقول شنو العدد اللي كي نشتقه نلقاه موان جي تي هو ناقص جي سور دو تي كاري. في زيرو سينوس ألفا تي هو التكامل تاع في زيرو سينوس ألفا، يعني كي نكامل في زيرو سينوس ألفا نلقى في زيرو سينوس ألفا تي زائد كونستانت إيكغيك زيرو. من الشروط الابتدائية عند تي يساوي صفر هو من راه الجسم من الحركة بدات تاعه عند إكس زيرو تساوي زيرو، لكن إيكغيك زيرو ساعة شرحناها بادي من اش. إذا ومنه إذا غادي نعوض هنايا تولي لي إيكغيك هي موان جي سور دو تي كاري ناقص في زيرو سينوس ألفا تي زائد اش. هاي لهنا
الان شنو نديرو باش نجبدو معادله المسار؟ معادله المسار غادي من العلاقه هذه، من العلاقه تاع اكس غادي نجبدو تي، اذا تي شي يساوي اكس على في زيرو كوس الفا، ونعوضو تي هنايا. اذا نعوض معادله المسار، نعوض 3 فتحه في 4، 3 فتحه يعني تي يساوي اكس على في زيرو كوس الفا، عوضتها هنايا. كي عوضنا هنايا موان جي في بلاصه تي ندير اكس على في زيرو كوس الفا، ثم بسطت العباره ولات لي موان جي سو 2 في زيرو أس 2 كوس الفا أس 2 كوس أس 2 الفا اكس أس 2 ناقص طونجونت الفا في زيرو مع في زيرو سينوس الفا على كوس الفا هي طونجونت الفا اكس زائد اش او اش زيرو، اش او اش زيرو مسميته اش، حنا في التمرين مسمينه اش. معليش. اذا الان انا فقط علاش درت هاد الخطوات باش نتحقق من اش، يعني قلت لو كان مثلا ما عطاوناش بيان وقالوا لنا شحال اش، اذا نتايا غادي تكون جابد اما يعطيك منحنى القذيفه او يعطيك منحنى او يعطيك الزمن اللي وصل به عند في الارض، عند اصطدامه بالارض، لحظه اصطدامه بالارض يعطوك هذيك اللحظه هي تي فينال. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي ندو المعادله الزمنيه تاع ايغريك، باسكو غادي نوجدو اي اش. الان من وصل للارض هو عند الوصول الى الارض شحال كانت الاحداثيات تاع النقطه هنايا؟ كانت 0 و اكس دي، معناتها من وصل للارض ايغريك دو تي فينال هي 0. اذا نجي هنايا عوضها، اذا ايغريك هنايا y دو تي فينال هي 0، معناتها هذه تولي لي 0. هنا تي فينال هو 0.5 نعوض ب 0.5 وهنا اش. اذا جينا هنا عوضتها، اذا 0 يساوي عوض ب 0.5. اذا حليت عوض لقيت اش يساوي، جبت اش منا لقيت اش يساوي 1.77، وهذا اللي كنا لقيناه في العمليه. الان تحقق من اكس دي، اكس دي نفس الشيء، اكس دي هي المسافه الافقيه، هي المدى. اذا المدى نقدروا نلقوه بيانيا، نقدروا نلقوه من المعادله الزمنيه للسرعه. اذا المسافه اكس دو تي هي في زيرو كوس الفا، اذا اكس دو تي عند تي فينال، اكس دو تي فينال هي في زيرو كوس الفا تي فينال، عندنا في زيرو عندنا كوس الفا عندنا تي فينال. اذا نجبدو اكس دو تي فينال، اذا اكس دو تي فينال هي اكس دي 2.19، عوضت هنايا 2.19 في كوس 30 في 0.5، اذا في كوس 30 في 0.5، اذا غادي يطيح لي 0.95 متر. وهذا اللي كنا لقيناه حول هنا، كنا لقيناه في الطريقه الثانيه، الطريقه الاولى البيانيه. اذا هذا فيما يخص تمرين 2017. إذا كان عندكم أي تساؤل، ربما نخف لا أدري، إذا كان عندكم أي تساؤل أو استفهام راني هنا للإجابة، ما كاش مشكل أولادي، ونطلبوا من الله إن شاء الله التسهيل. الميكانيك تتطلب عمل، تتطلب مجهود، تتطلب عمل. إذا نحاولوا فقط تبعوا تمارين من هذا النوع. قضيفة كاين حاجة مهمة جدا راني انسيستيت عليها، لاحظوا هنا الموا، اذا حذاري ثم حذاري، حذاري ثم حذاري، حذاري ثم حذاري من المعلم. المعلم هنا لاحظوا المعلم الصفر راهي هنا y x، معناتها راه مقلع من اش. لو كان المعلم بدا من، والمعلم راه مهود راه بادي من الزيرو، كان بدا من وراه طالع لا غادي يجي يعني حذاري من المسافه العموديه والافقيه، حذاري من السرعات الابتدائيه في الاسقاط تاعهم على المعلم اللي يعطولك هما، هذا اللي يدير الاخطاء في القذيفه. اذا شكرا لكم اولادي وبارك الله فيكم، والسلام عليكم.